السلام عليكم. السلام. ليش ما تقدر تمشي؟ ما اقدر، الدكتور قال لي انزلاق عندك، يسوي لك عملية. بدون عملية. طيب هسه ان شاء الله. إن شاء الله. روح لهذيك الغرفة، هسه اجي يمك. هيجي امشي، امشي براحتك. هيدي امشي. هسه تمشي مثل غزال ان شاء الله. استاذ تعال يمي، الزم هذا، تعرف هيجي الزمها. تعال استاذ، خليه يتمدد، مدد على وجهك، ذب العفو. هيجي سوي هيجي، اوقف هيجي. هيجي هيجي هيجي. بارك الله فيك. هيجي ويانا. مع تفضل، مدد على وجهك. لا تخاف، وين يوجعك؟ هسه طيب ان شاء الله. حيل يوجع. سريع سريع، هسه اجي كشفه. يلا يلا يلا، صار صار صار. ايه. بارك الله بك شيخ. ان شاء الله. وننزل من القران ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين. هسه يطيب ان شاء الله، هذا علاج الفقرات. الله يحفظك يبارك فيك. عبد الله عصام. عصام، خوش قالوا. الله. في مكان جاي؟ من عياضي. عياضي عماسي، مصطفى كل تركمان. تلعفر. تلعفر خوش قالوا خوش قالوا. سكري وار غوار. سكري وار. سكري وار. بالقص. قرار. يوخ. سيا الله. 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 هسه يطيب ان شاء الله. بسم الله لا تخاف. الله اكبر، فكر. ما شاء الله ما شاء الله. الله اكبر. بسم الله. تعال هنا، راسك جيب هنا. خلاص. هسه تمشي مثل، تعال راسك جيب هنا. بدون راسك فايدة. جيب، راسك، راسك. بلدن استبيل. هيك ايه. هسه طيب ان شاء الله. ايه. ابدا لا. اصلا استاذ تعال هنا، تبارك الله. تعال هيك. شوف هيك، شوف هسه هذا عدد الناس يتعلم. هيك، ارفع راسك، شوف هسه اقف ظهري وطيب شلون. وننزل من القران ما هو شفاء ولا يزيد الظالمين. يا الله. الله اكبر. كل الزين. وإذا مريض. هسه لازم تركض. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا اركض، عف عف، يلا امشي لا تخاف. الله اكبر. الله اكبر. ولا تعال يمين. تعال امشي. امشي. اللهم صل على، اللهم صل على محمد. استاذ جيب اعطيني حتى يركض يم الناس. استاذ امشي. اركض. يا الله. اركض سريع، اركض سريع، عوف عوف، انتم مجال، انتم مجال، مجال بدل. تعال يمي. هسه ما شاء الله صار مثل لاعب كرة القدم. استاذ السلام عليكم. شو اسمك؟ عصام. استاذ عصام، الان شلونك؟ صار لي شهر وكنت ما امشي. هسه شلون؟ هسه زين. اركض دماك زعما، خليني اشوفك. الله اكبر، امشي. امشي مرة ثانية. الدكتور قال لي عملية راح. هسه خلاص والرب العالمين شفاك، اركض هنا أنا. وهذا هو علاج الفقرات بدون مقابل. أنا أخذ منك فلوسي؟ ما خلاص رحت. هسه فرحان؟ خوش قال بالتركماني يحكي، يقول صرت كل زين ويحكي. الحمد لله باكور، الله راضي. الطبيب قال عملية يحكي بالتركماني. يريد العملية تفسير عمليات. مبروك لك بعد، بس اركض اريد اشوفك تركض. الله اكبر. خلاص استاذ، خلاص طبت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.